نظام الدفع الرباعي هو نظام يساعد على التحكم وقيادة السيارة على الطرق الوعرة. للتحكم في نظام الدفع، بإمكانك استخدام هذا المفتاح للتغيير بين أوضاع الدفع الرباعي المختلفة. وضع السرعات العالية H4 هو الوضع المستخدم للقيادة العادية. وضع السرعات المنخفضة L4 وهو الوضع المستخدم عند الحاجة إلى الحد الأقصى من قوة السحب، في حال صعود أو نزول منحدرات شديدة الميلان مثلاً، أو في حالة القيادة على الطرق الوعرة. للسيارات المجهزة بنظام الدفع الرباعي، قد تحتاج أحياناً إلى إبطال التروس التفاضلية المركزية في بعض الحالات، كحالات تغريز السيارة أو عند القيادة على أسطح زلقة. بعض سيارات الدفع الرباعي يكون فيها التحكم بالتروس التفاضلية المركزية مرتبط بالتحكم في نظام الدفع الرباعي. لسلامتك ولحماية السيارة من التعرض للتلف، تجنب تغيير أوضاع نظام الدفع الرباعي عند دوران الإطارات في الفراغ.